لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. شيخ أحسنت ما شاء الله جميل. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. قليلا ما يتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله ما شاء الله شيخ جميل. شيخ محمود شيخ محمود شيخ محمود تكبير تكبير تكبير. وما يستوي الأعمى والبصير وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء. قليلا ما يتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. قليلا ما يتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله ما شاء الله سبحان الله. شيخ ما شاء الله جميل صوتك جميل حياك الله وبياك.
قليلا ما يتذكرون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم قليلا ما يتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ما شاء الله شيخ جميل، ما شاء الله، ما أحسن صوتك وعجبا لك. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس. الله الله شيخ، ما شاء الله. شيخ محمود، شيخ محمود، شيخ محمود، تكبير تكبير. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ذلكم الله ذلكم الله ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
شاء الله. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. الله ما شاء الله. شيخ محمود، شيخ محمود تكبير. نستعد منك إلى الصباح يا شيخ برحمة قلوبنا.